النهاردة هعلمكم ازاي تعملوا وردة مجسمة بطريقة سهلة. ممكن نستخدمها لتزيين ايس كاب، شنطة، فستان، سورتات. وان شاء الله الفيديو اللي جاي هوريكم كذا شكل لسورتات. بنحدد حجم الوردة بناء على عدد الغرز وسمك الخيط ومقاس الإبرة. هتلاحظوا ان مقاس الورد مختلف علشان استخدمت انواع خيوط مختلفة، وكمان كان عدد الغرز مختلف. قبل ما ابدأ، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة لو انتم مش مشتركين. علشان اعمل الوردة هبدأ عدد من السلاسل لازم يكون عدد زوجي، اي عدد انتوا عايزينه بس لازم يكون عدد زوجي. انا هنا هعمل وردة كبيرة شوية واخترت مقاس ابرة 4.5، ممكن نستخدم 5 مع خيط متوسط السمك. انا هعمل هنا 48 سلسلة. تقدروا تعملوا طبعا العدد اللي انتوا عايزينه، لو انتوا عايزين تعملوها صغيرة اعملوها اقل من كده. بعد ما نختار عدد السلاسل اللي احنا عايزينه، طبعا لازم يكون عدد زوجي، هبدأ ارتفع ب4 سلاسل. كمان مرة يبقى هنعمل عدد من السلاسل يكون زوجي ونرتفع ب4 سلاسل، 1 2 3 4. هلف الخيط على الإبرة وهسيب أول 3 سلاسل وهبدأ أشتغل أول عمود بلفة في السلسلة رقم 4. يبقى ده ارتفاع ال3 سلاسل، هعتبره أول عمود واللي جنبه ده العمود التاني. دلوقتي أنا هسيب سلسلة والف الخيط على الإبرة وهشتغل في السلسلة اللي جنبها على طول عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة. ادي أول عمود، بعد كده سلسلة في نفس المكان اللي أنا اشتغلت فيه، هشتغل العمود التاني. هشتغل بنفس الطريقة لحد ما اخلص السطر كله ويبقى ده شكلها كده. كمان مرة لفيت الخيط على الإبرة وسبت سلسلة وبشتغل في السلسلة اللي بعدها عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة. الطريقة سهلة خالص، مفيش أي تغيير، السطر كله بنفس الطريقة. عملت عمود بلفة وسلسلة وفي نفس المكان بشتغل عمود بلفة كمان. هخلص السطر وهجيلكم في آخر سلسلة. ده الشكل اللي اتكون عندي. آخر سلسلة لفيت الخيط على الإبرة، طبعا كانت فضل عندي سلسلتين، واحدة بسيبها والأخيرة خالص بشتغل فيها. اشتغلت فيها ادي أول عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة. الوردة دي كل سطر بشتغله بطريقة مختلفة. دي أول طريقة في السطر الأول. بعد ما خلصتها تبقى معايا بالشكل ده. هرتفع ب3 سلاسل وألف كده وابدأ أشتغل في السطر التاني. هشتغل في أول فراغ عندي 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة. يعني السطر ده مختلف عن السطر اللي قبله كان عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة. ده 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس المكان. عملت 2 عمود بلفة ودي سلسلة وفي نفس المكان بشتغل العمودين التانيين. ادي 1 في نفس المكان. نركز ان انا كل ده بشتغل في نفس الفراغ، وهيبقى معايا الشكل كده. دي سلسلة الارتفاع وادي العمودين وجنبهم السلسلة، عمودين. مش بشتغل في اللي بعدها على طول، دي انا بشتغل في اللي شبه حرف الفي، وطبعا اللي في النص دي السلسلة اللي انا ارتفعت بيها في السطر اللي قبله. بلف الخيط وبدخل ابرة في الفراغ بتاع السلسلة وبشتغل 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة. السطر كله هيبقى بنفس الشكل ده، 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة لحد ما اوصل لنهاية السطر.
اشتغلت بنفس الطريقة، ودي اخر حاجة عندي، الفراغ ده مش بشتغل فيه. هنا اخر سلسلة خالص، هلف الخيط على الابرة وهشتغل فيها زي ما اتفقنا 2 عمود بلفة، سلسلة 2 عمود بلفة. وده شكل السطر التاني. السطر التالت هرتفع بسلسلة واحدة بس، وهعمله بشكل مختلف. في السلسلة اللي في النص هشتغل 8 عمود بلفة. انا بشتغل في السلسلة بتاعة الصف اللي قبله، اللي هي كانت 2 عمود بلفة، سلسلة 2 عمود بلفة. انا بشتغل جوه السلسلة دي بشتغل فيها 8 عمود بلفة. يا ريت نركز واحنا شغالين، نعد كويس علشان لو طلع في حاجة ناقصة هيبقى شكل الوردة مش مظبوط. لو اخدنا بالنا ان احنا في حاجة ناقصة بعد ما اشتغلناها نفكها عادي ونشتغل من الاول. اهم حاجة ان الشغل بتاعنا يكون مظبوط. نركز ونعد. ده رقم 6، 7، 'ده اخر واحد، 8. ودلوقتي في فراغ هنا، ده انا هشتغل فيه غرزة حشو. بدخل الابرة في الفراغ وبسحب كده، اتفضل عندي حلقتين هسحب الاتنين مع بعض عشان يديني الشكل الدائري. هنا هشتغل في الجزء ده. في السلسلة اللي بعدها زي ما اتفقنا، سلسلة بتاعة العمودين اللي في الدور اللي قبله لعمودين بلفة، سلسلة عمودين بلفة. انا بشتغل جوه السلسلة 8 عمود بلفة. ده رقم 2، 3، 4، 5. نلاحظ ان الوردة دي ما بتاخدش وقت خالص وبتخلص، هي سهلة قوي. وزي ما قلت لكم نقدر نتحكم في المقاس اللي احنا عايزينه. وانا عجبني جدا المقاس الصغير اللي بالخيط رفيع وابرة مناسبة ليه. هنا في الفراغ ده هشتغل غرزة حشو. نركز. الخيط الرفيع بيدي نتيجة حلوة جدا وتكون طبيعية اكتر. هنشتغل بنفس الطريقة في كل فراغ السلاسل. هشتغل 8 عمود بلفة، والفراغ اللي بعد العمودين بشتغل فيه غرزة حشو لحد ما اخلص السطر كله، ويبقى كده خلصتها. السطر واخر فراغ عندي هشتغل فيه غرزة حشو، وبعد كده هقص الخيط وهسيب بس خيط كافي علشان هقفل بيه الوردة. هقص الخيط وهسحب الخيط كده، بنهي الشغل على طول، بلف الخيط على الإبرة واسحب الخيط. هلف الوردة كده. طبعا انا هستعمل إبرة التنظيف. هبدأ أخيط الوردة من تحت. أنا بثبت الأجزاء على بعض كويس كده، يبقى شكلها كده. وهاجي من هنا بشكل عشوائي هبدأ أخيط وأدخل إبرة كده
علشان الطبقات بتاعة الوردة تبقى كلها متخيطة مع بعض ومفيش حاجة تفك. هنخيط بطريقة عشوائية بس علشان نثبتها. شايفين شكلها جميل ازاي؟ ودلوقتي هقص الخيط الزيادة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير، ولو انتوا اول مرة تشوفوني انزلوا تحت الفيديو واضغطوا على كلمة سبسكرايب او اشتراك، وكمان على علامة الجرس اللي جنبها.